هادي saumon. ايوا كيف ما قلت لكم، اليوم راه غادي نكافئ راسي. ال birthday ديالي راه sponsor من عند maison البركه. هما بداو كيجيبوا اللعيبات وداك الشيء. المهم غير من هاد الصينية هادي غتعرفوا العشاء. العشاء كاين كبير، ماشي بلا ما نهضر على البساطة وعلى قلنا. عشاء ملكي. المهم راه باقي جاي صابر وباقي جاي عبد الاله. اوا خاص هذا وصل. السلام اخي. مرحبا، اخر الملتحقين. ما صورش ال réaction صابر باش شاف هاد اللعيبات هادو. العوبات صراحه. المهم هادي راه عامرة بال fruits من الداخل. ها هو، المهم كاينين ثلاثة البسطيلات، وحده saumon وحده دجاج وحده دجاج. واو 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 واو، ال rôti هذا ها هو مول ال rôti. المهم المأدوبه ديال العشاء راه تحط دابا. l'équipe، عرفتي شنو؟ عشاء الله يخليك، راه وليمه. وليمه. خاي المأدوبه. واو واو واو، هاي البسطيله الاولى poulet، هادي poulet pistache، هادي fruits de mer. واو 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 واو، هادي قال لك شنو اخي هادي؟ poulet pistache اخي، خليني من اللوز. وهادي شنو؟ هادي fruits de mer. fruits de la mer. هادي saumon saumon. épinards. هادي saumon épinards. saumon الصبانخ. ها هو اللي كيكون. هاد السوريمي ماشي سوريمي اللي كتعرف ديال ياك اخي؟ انا هذا اخي ناضو. سوريمي façon. المهم خاصكم تعرفوا بان ال birthday ديالي sponsor من عند maison البركة ورشيد تيزي event. المهم خليكم تشوفوا كلشي. بسم الله الرحمن الرحيم، حيد هذيك. واسمع. اخي. ها. راه بلاصتي. صابر، اما احسن بسطيله الدجاج ولا الحوت؟ لا، الدجاج. ياك؟ دجاج دجاج. الموضوع لا يناقش، هذا الموضوع هذا صافي، هذا سدينا هذه شحال اليوم. تولي تقول لي شكون اللي احسن، واش البسطيله ديال الدجاج pistache ولا الدجاج لوز؟ عرفتي شنو؟ ديتي، فهمتي؟ انا شاكين. كنافه مع كنافه ياك؟ كنافه مع بسطيله. ويلي ويلي ويلي. انا شوف inspiré تركيا، هذه ما كاينش. المهم عبد الاله راه ما حاضرش في العشاء، عاد جاي في الطريق. واخا عبد الاله، شوف شنو فاتك، دوي على راسك، شوف شي حاجة validée. صابر ولا ما تسناني انايا في ما باين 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 شنو كاين. سي رشيد، تبارك الله، هاد السي هذا ناضي، راه ما يمكنش. انا تبقى تشوف بسطيلات ما تبقاش ولا ديال pistache. التطور ديال البسطيله لا صافي. مع السي رشيد. سلات قريتها. التطور ديال البسطيله مع السي رشيد. صراحة البسطيله تطورات. يا فتاح يا رزاق. Saumon les épinards هذا الشيء دابا. كتبان ولا هذه وحده نسيت الاخرى هذه. Épinards ولا crème fraîche ال saumon. بارك. لا خلاص. لا شبعانه، فهمتيني؟ شبعان. سي رشيد راه مهلا فينا اليوم، راه اليوم. شوف، انت غتاكل اللب ديال البسطيله. ياك؟ واو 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 واو. واش vermicelle غير كنت. ياك؟ اي oui oui oui، ارا اش تهز على الحوت ودابا. ودابا. ايوا با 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 با، واشنو النمر؟ الشيء طايبه ولا طايبه؟ هاك هاك هاك. الغوزي الغوزي، ما كاينش اللعب. شوف cachère charcuterie. والله دا roast beef تقولش لي تطلع له الحلاوه. صوص. يا سلام. صوص خاي النمر قوداس باي قوداس اخي. انا ندير العرس، نعيط على ال traiteur رشيد، يتهلا فيكم. تسحب لهم الحيماج ولا نسيب باش ترضي عليك. ويلي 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 ويلي. قريب ندير العرس. كون هاني، بحال هاد ال plat ان شاء الله في العرس. صافي، راه دايرين معايا، يعطوني 2 المليون لواحد هاما كامل. نزيدك جوج والله. صافي مشات. توكل على الله. عاد توكل على الله وشوف، وانا غنديرها معاك. اذا درتي 10 ثلاثة فوق على 10. غدا نعيط لبوها. شوف. صافي. شوف. دار 20 25 5 على حسابي. صافي ويلي ويلي ويلي. انا بغيتي والو غدا غيعيط انا با. ما عيطتش انا عيط. غدا غنعيط له. اجي نمشيو عند. ويلي ويلي.